الجوله، غادي نرجعو نكملو الطريق ان شاء الله. تبارك الله الواد زوين عندنا هنايا، كاين يا سلام، الجو زوين. اللهم يسر. قرية، يا سلام، شو الجو كي داير. اي ما كرهنا شي نعيس هنا كاع. هذا المجهول ياك قلتي؟ أزكزة. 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 اللهم بارك. السلام عليكم، فيديو جديد، وجهة جديدة إن شاء الله، الطريق إلى الرشيدية. دابا حنا في الطريق الرشيدية، الجو صافي زوين، الجو يعني معتدل، كاين شوية الريح، شوية الريح بزاف محرك، كاين الحمد لله. طريق مسرح، لا عقابي لا والو، شوية الريح اللي كيكرفس شوية، كاين الريح بزاف، كاين الحمد لله. الطريق زوينة، نخيل. صبات الشتا عندهم هنايا، الوقت زينة. حنا في الطريق، واه الجو زوين صراحة، يا سلام، استمتاع بأجواء الصحراوية، النخيل، طبيعة مع صب الشتاء، الوقت ما بيهاش وقت المهم مزيانة، باقي ديال الوقت الشتا زينة شوية الوقت. الله، حنا دابا باقي غادي، الله غندوزو على كلميمة، هذا باش موراها الرشيدية. دابا فاقين غادي في الطريق، الطريق ديال الرشيدية، غنوصلو منطقة كلميمة، من وراها غادي نريحو شوية ونكملو. هي الطريق هنا كاين الريح بزاف، ومنطقة خاوية ما كاينش فيها فين توقف، فين ما عندكش الماء ولا شي حاجة مشكلة. حنا باقيين غاديين في الطريق. المنطقة كي دايرة، كاين الشوك، كاين الحجار والشوك والرملة، خصبات الشتا ما بيناش، حيت الأرض سميتو صحراوية. الله، حنا دابا في الدخلة ديال كلميمة، في الطريق ديال الرشيدية، هي الدخلة ديال الفيلاج. وصلنا ليها، جات وسط المنطقة كي دايرة، فين جات داير بها الجبال، واحد ديال النخيل، مناطق هنا زوينة. مدينة كلميمة، كلميمة كاينة كلميمة وكاين كلميم. كلميم جات في الطريق ديال طنطان، وكلميمة الطريق ديال الرشيدية. كاين شي مدن كتسمع بهم قليل فاش كتسمع بهم، كيكونوا جوج مرات، كيكون التسامي ديالهم جوج مرات. دابا كلميمة قريبة لكلميم، كاينش فرق بزاف. نخيل كلميمة موجود. كاين التمر، كتلقى عندهم التمر غالي ما كتعرف مناش. ها النخل موجود، الخير موجود والغلا مشكلة. حنا في الخرجة ديال كلميمة نكملو الطريق للرشيدية ان شاء الله. نشوفو على حسب الوقت، وصلنا ليها ما وصلناش نكملو الطريق. السلام، بخير. كاين شي station في خرجة؟ هو هذا الاخر. ما كاينش شي جامع هنا في الطريق ياك؟ ما بقى والو هنا في الطريق. صار رجع نصلي وقيلا. ها هو اللي تفهم. لا، شجرة كبيره. اه، حنا دابا داخل الواحد ديال كلميمة، نتجولو في هاد الحقل. يا سلام، النخل موجود. حنا دابا كنتجولو في واحد الواحة ديال النخيل في كلميمة. ريحنا، ارتاحينا شوية. دابا حنا وسط الواحة ديال كلميمة. اللهم بارك. شوف التمر، تبارك الله فوق. بعد ما درنا واحد الجولة خفيفة في واحة التمر والنخيل، غادي نتحركو ونكملو الطريق. دابا حنا في الخرجة ديال كلميمة، شوية الجو بين وبين، هو كاين واحد المرتفع اللي صعيب شوية في هاد الخرجة. هادشي الطريق كاين هذيك الطليعة، غنشوفو الطريق من وراها فاش غتبان الطريق. حتى انا اصلا اول مرة غندوز مع الطريق، ما عمرنا دايز مع الطريق. الحمد لله تغدينا صلينا، دابا نكملو الطريق. كتصلي كترتاح. حنا مريحين في الخرجة ديال كلميمة، ريحنا ارتاحينا شوية. هذا معنا واحد الطليعة هي الخرجة ديال كلميمة بقالة، ريحنا شوية ارتاحو. غادي نطلعو معاها، كاين واحد الطليعة ناس شي كاميونات من هابطين تما من غادي نطلعو. طريق دايزة غادي طالع مع هاد الجبل. الحمد لله. واحد تينغير جات فيه الواد ديال تينغير كندوزو. هادي القنطرة ديال تينغير. دابا غنشدو الطريق إلى وجهة جديدة. الجو زوين صراحة تحت السوا، الجو يا سلام. الخان هنا ما عرفت كيفاش هادشي كيشعلوه العافية، شو شاعل فيه العافية هنايا. محروق من التحت ولكن من الفوق باقي خضر، سبحان الله سبحان الله. غادي دابا هابطين هاد الهبيطة فيراج صعيب شوية. اي خطا يؤدي بك الى التهلكه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله. ناري ما هذا؟ مع اللي هبطنا لقينا طليعة، ولكن كاينه شوية الطريق، ربح الوقت شوية في هذا الصباح. ما ربحتي الوقت في الصباح كيكون مزيان، كتربح الوقت ديك الساعة كيكون عندك العشية ديالك. شوف كاع ما شعلة في العافية، ما عرفتش علاش كيشعلوا في العافية النخل. هنا راه تكون المسافة قريبة كتجيك بعيدة. هنا راه ما شي 14 كيلومتر ما شحال، وبحال ضارب 50 كيلومتر بحال ما شحال كتضرب، كتلقى مسافة كتير بزاف. شوف التمر.